السلام عليكم حبيباتي احبائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو على احسن حال، ومبروك عيدكم، عيد سعيد، دخل عليكم بالصحه والسلامه وكل ما كتمنوا ان شاء الله. كيف كتشوفوا في هذا الفيديو اليوم ان شاء الله غنحضروا هاد العقده ديال اللوز بنكهات مختلفه، كتجي رطبه وتجي يعني كتجيكم سهله في الخدمه. ان شاء الله غادي تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. يعني اللوز ملي كيكون مخدوم بحال هكا يعني كيساعدكم في تشكيل الحلويات. ان شاء الله غنخليكم مع المقادير وطريقه التحضير باذن الله. هنا كناخذوا اللوز، عندنا نص كيلو يعني 500 غرام ديال اللوز. كنغسلوه مزيان، نغسلوه بالماء وغادي نصفيوه. انا غسلته النوبه الاولى وعاود غسلته المره الثانيه. غادي نصفيه من هذا الماء، وفي هذا الاثناء انا دايره كاسرونه فيها الماء كيغلى. هنايا كاسرونه فيها الماء غليان، يعني يكون طايب. غندير فيها اللوز وغادي نرطها فوق البوطه غير تطلع الغليه وغنحيدها، مغاديش نخليه، غادي غير تطلع الغليه ونطفي عليها. غادي هنايا ملي صافي غادي نقلبوا اللوزه، غادي تحيد لينا القشره. هنا كيكون اللوز ديالنا صافي وجد. يعني دغيا كنصفيوه من الماء باش ما يشربش لينا اللوز الماء، وتجينا يعني العقده ديال اللوز تجي ملي كيكون فيها الماء يعني كتغمال الحلوى. كاين اللي كتغمال ليه الحلوى، يعني من الاحسن بسرعه تحيدوها من الماء، تصفيوها مزيان. وغادي نديرها في واحد البلاستيكه باش تبقى شاده ليا السخونيه، ما ينشفش ليا اللوز. ملي نبغي نقشرها نحيد لها القشره ديالها. غنديرها في هذه الميكه وغادي نبدا نقي قياس بالقياس، كميه بكميه. غنجيب واحد الطبسيل هنا فين غنبدا نقي. غندير القياس اللي غادي نحيد ونخلي الاخر في البلاستيكه باش ما ينشفش. وهنا غنبدا نفرك. اللي عنده ديك الطبيقه مزيانه كتفرك مزيان، هذيك دغيا كتساعد، دغيا كتنقيه يعني في واحد الوقت وجيز. نحيدو القشره وغادي نحيدو الحبيبات ديال اللوز. هنا من بعد ما كملنا الكميه كامله كنغسلها. انا كنشلو بالماء باش ما يبقاش فيه داك اللون ديال القشره ديال اللوز. كنغسلو وكنصفيه من الماء، نخليه نيت في الصفايه وكنخليه حتى الصباح. نتوما كتشوفوا انا غسلته هنايا وكنخليه حتى الصباح حتى ينشف تماما. هنا من بعد ما طحنته يعني نص كيلو ديال اللوز مع ربعه ديال سنيده، ومن الاحسن نديرو غير 200 غرام. يعني نقصو من الحلاوه باش ما تطرطقش لكم الحلوه في الفران، ديروا غير 200 غرام من الاحسن. هنا غادي ندير واحد 4 الحبات اولا 5 ديال مسكه حره مدقوقه مزيان. وهنا معلقه كبيره ديال الزبده، ماشي ديال البواطات، يعني زبده ديال العبار كيف كنقولوا حنا. هنا مع حيت كاينه الحراره ما ذوبتهاش، غير الحراره ديال اليد والحراره ديال الجو دغيا غادا تذوب. وكنبقى نعجن مزيان. يعني للتذكير هنا راني طاحنه اللوز مع سنيده. طحنا الاولى بلا سكر، والثانيه كنضيفوا ليها هذيك 200 غرام ديال سنيده ونطحنوه مزيان. هنا كنبدا نخدم وانا غادي نحطو هنا فوق البوطاجي. بطبيعه الحال راه نقي. غادي نحطو هنايا وغادي نخدمو بالكف ديال اليد، يعني هنا فين غنتحكم فيه مزيان. ما غنخدموش يعني بصباعنا كيف كان، ماديش نبداو نعجنو بالصبعان، غادي نعجنو بالكف. هنا درت واحد المعلقه ديال الماء زهر وغنبدا ندلك، يعني ندلك بالكف ديال اليد. لان الا بقيتو كتعجنوه بالصبعان بحال كتعجنوا شي حلوه ديال الصابلي ولا شي حاجه كيطلق الزيت مزيان. هذا كيبغي الكف ديال اليد والدليك، يعني واحد 10 دقائق حتى ل 15 دقيقه ديال الدليك، ولو كياخذ شويه الوقت، ولكن هذه هي الطريقه باش كيجي اللوز رطب. وباي شكل درتو ما تقطع لكم ما والو، كتحكموا فيها مزيان.
غادي نبقى هنايا ندلك مزيان حتى تطوع ليا العجينه، العقده عفوا. العقده ديال اللوز. هانتوما شوفوا الزيت اللي ولكن هذه زيت طبيعيه، ما تخافوش منها. كنبقاو نضيفوا معلقه بمعلقه ديال الماء زهر، يعني تقريبا 6 المعالق ديال الماء زهر، 6 المعالق كبار، ولكن كنضيفوا معلقه بمعلقه، ما كنديروش دقه واحده كاملين، كنديروا وحده بوحده. كنديروا معلقه وندلكو ونعاودو ثاني نزيدو وحتى كتطوع لينا العجينه في اليد. كنحصلوا على القوام اللي بغينا، كتكون رطبه وسهله في الخدمه. هنا نتوما كتشوفوا يعني راه باقي ما طاعش، خصنا مازال ندلكوه. هنا من بعد ما دلكتها مزيان يعني كناخذوا واحد شويه كنديروا في يدينا كنلقاوها رطبه، يعني كتجينا ساهله حتى في تشكيل اي شكل بغيتو. ملي كنديرو هكا كنحسوا بها يعني رطبه لينا في اليد، تقدري تخدمي بها اي شكل. المهم اللي يقدر يدلك، اللي ما قدرش راه كيخدم بها من يعني كيطحنها مزيان ويعجنها صافي. اما انا من الاحسن كنفضل بانها تدلك مزيان، يعني حتى تعطينا بحال هكا كتحكمي فيها كيف ما بغيتي. هنا غادي نقطعها على حسب يعني الشكيلات اللي غادي ندير منها. هنا تقريبا غنخرج منها غير 5 الاشكال، تقدروا تخرجوا منها حتى 6 الاشكال الا بغيتوا. انا غادي ندير هنا غير 5. وهنا غادي نضيف انايا النكهات. كاين اللي ما كيبغيهمش يخليه عادي، كديروا غير الروح ديال الزهر وشويه القرفه اللي بغى يديرها. انا ما كنديرش القرفه في اللوز. هنا غنبدا نضيف النكهات. هذه النكهه ديال الحامض، يعني ملي هاد النكهات كيجيك ملي كتاكلي الحلوى كتجيك كل قطعه مختلفه، ما كتجيكش نفس المذاق. وندير هنا الروح ديال الحامض انا درتو، غادي نخدمها مزيان ونحطها على جنب باش ندير عاوتاني النكهه الثانيه. هنا غادي ندير النكهه ديال الفريز. كنقول لكم النكهات على حسب الاختيار، اللي بغى يضيفهم اللي ما بغاش ماشي مشكل. غنخدمها ثاني مزيان ونخليها على جنب ونضيف النكهه الثالثه ان شاء الله باذن الله. هنا غنضيف النكهه الثالثه، نكهه الناطه. هاد النكهه هادي في الصراحه يعني تقدروا ديروها في الكيك، في صابلي، في اي نوع الحلويات كتجي نكهتها زوينه الصراحه. انا كتعجبني. دايره هذيك داك البواطه راه 5 دراهم، راه فيها خير الله، يعني ضرب لكم بركه. انا غادي نخدمها ونحطها على جانب. وهنا غندير تقريبا هنا غندير الروح ديال الزهر، لان هذه بغيت ندير بها الكعب. الكعب كيبغي المذاق ديال الزهر، اللي كيبغي الزهر يديرو، اللي ما كيبغيش ما كاينلاش. غادي نخدمها حتى هي ونحطها على جنب. وهذه درت فيها نكهه البيستاج.
وغنكمل العمليه ديال كلشي وغادي نحطهم. وهانتوما كتشوفوا يعني درت شكيلات، ماشي شكيلات عفوا، نكهات مختلفه. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، ما تنساونيش من لايك واشتراك، وخليت لكم الراحه. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.